ترى ابن الصياد هو المسيح الدجال؟ طب ايه حكاية ابن الصياد دوت؟ تعالوا اقول لكم حكاية ابن الصياد مع الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم لما هاجر من مكة للمدينة، شاع في المدينة ان المسيح الدجال موجود في المدينة اللي كان فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. فالرسول عرف ان اسمه ابن الصياد، فقال لازم اروح اشوف بقى ايه الموضوع، اشوف هو دوت المسيح الدجال اللي ربنا عز وجل بلغنا بيه. وبالفعل راح هو سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه، لقى صبي بيلعب مع الصبيه في الطريق، فقال لهم مين فيكم ابن الصياد؟ فقال له انا ابن الصياد. فالرسول صلى الله عليه وسلم بص له كده وقال له انا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهل تؤمن بيه؟ فرد عليه الولد وقال له أشهد بأنك رسول الله. فالرسول سكت، فالولد رد على الرسول وقال له لو قلت لك إن أنا رسول الله تآمن بيه؟ فالرسول ابتسم ابتسامة كده خفيفة وقال له آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله، ومشي وساب الولد. كان في الوقت دوت لما الولد قال للرسول صلى الله عليه وسلم لو انا رسول الله هتآمن بيا، سيدنا عمر رضي الله عنه على طول خرج السيف بتاعه وعاوز يقطع عنق الصبي دوت. فالرسول نهى سيدنا عمر انه يعمل الشيء دوت، وخد سيدنا عمر ومشي في الطريق. فالرسول قال انا لازم اراقب الولد دوت واشوف الولد دوت ايه بالظبط. وبالفعل الرسول صلى الله عليه وسلم قاعد لوحده وعمال يتمتم، يعني بيقول كلمات غير مفهومه. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان واقف ورا الشجره عشان عاوز يسمع التمتمه دي بتقول ايه. لكن سبحان الله وجد الرسول صلى الله عليه وسلم ان ام الولد دوت الصبي دوت ندهت عليه وقالت له يا ابن الصياد اسكت، رسول الله وراه الشجرة. وبالفعل الولد سكت وما تمتمش تاني، والرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش عارف الصبي ده بيقول ايه. وبعد كده الرسول صلى الله عليه وسلم مشي وسابه. لكن السؤال هنا هل ابن الصياد دوت هو كان المسيح الدجال؟ طيب هنقول عليه قصة كمان. كان مع أبي سعيد الخدري، قابل أبي سعيد الخدري مين؟ الصبي اللي هو ابن الصياد. فقال له يقال عليا يعني إن أنا المسيح الدجال. فأبي سعيد الخدري كان الرسول صلى الله عليه وسلم توفى، وبعد وفاته عرفوا أو أعلن ابن الصياد إنه مسلم وإنه آمن بالرسول صلى الله عليه وسلم. فبيقول لأبي سعيد الخدري إن أنا بيقولوا عليا إن أنا المسيح الدجال، فهل المسيح الدجال أسلم؟ أنا أسلمت. وكل دوت أبي سعيد الخدري بيعمل إيه؟ بيستمع إليه. قال له ويقال إن المسيح الدجال لم يتزوج وينجب، أنا تزوجت وأنجبت، يبقى أنا مش المسيح الدجال. فكان بيتحدث مع أبي سعيد الخدري وهم كانوا بيتنقلوا من المدينة لمكة. الحديث دوت دار بينهم وهم رايحين من المدينة لمكة. فقال له كمان لو أنا طلعت المسيح الدجال وطلع كل كلامي ده كذب، أنا هعلق على الشجرة حب وزي ما بيقولوا كده أشنق نفسي. فأبي سعيد الخدري كل ده بيستمع وهو ساكت ما بيردش عليه، أو ما معناه هو اتفوجئ بالكلام بتاع ابن الصياد. فقال له كمان زي ما قلت لك أنا أسلمت وأمنت بالرسول صلى الله عليه وسلم وتزوجت وأنجبت، وكل ده مش على المسيح الدجال. بس أنا هقول لك مفاجأة،
أنا أعرف مكان المسيح الدجال، وأعرف أمه وأعرف أبيه. ومن الوقت دوت وابن الصياد اختفى. ابن الصياد اختفى بعد الحوار اللي دار بينه وبين أبي سعيد الخدري. فيقال بقى بعد كده هل ابن الصياد دوت من سلالة المسيح الدجال عشان كده عارف عنه كل حاجة؟ الله أعلم. وصف لنا شكواه في وصل وفي هجران، وابعث نشيد الحب لحنا باكيا يهفو له قلب المحب العاني. صور لنا الآمال والآلام في شدو الطيور وسطحة الكروان.